مساء الخير جميعا، كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ دقيقة أحاول أشيل النظارة شوي، هذا أكثر شيء بقدر أشيله. كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ شكرا لكل الطمن. معلش شعري خربان لأنه طول الوقت متمدد. بفضل الله تعالى العملية عدت على خير. هذا ثالث يوم بعد العملية. واليوم أول يوم بمسك الموبايل فيه، قبل يوم ما كنت أقدر أمسك، اليوم يعني يدوب على الخفيف. شكرا لكل الطمن وسأل. الحمد لله عدت على خير العملية. إن شاء الله كمان كم يوم بشيل النظارة. هاي لازم تقريبا 24 ساعة أخليها موجودة. بس يعطيكم ألف عافية، ومرة ثانية شكرا لكم. إن شاء الله بحاول أقرأ كل الرسائل وبس. يعطيكم العافية. هلا للأمانة يا إخوان، اسمعوا مش شكلي بحس له ضحك هيك. أوكي حاول نحكي شوي هيك. للأمانة ما كنت بتوقع الوجع اللي حيصير بعد العملية. تمام، هو صراحة وجع قوي جدا. أنزلها خالص كيف هيك. بس الحمد لله يعني كله في سبيل انه ما نلبس النظارة بعد هيك. فبس بنصح اي حدا يعمل عملية، الامانة كتير خرافية هيك. بس اصحصح شوي بحكي لكم باقي التفاصيل. السلام عليكم يا اخوان، حيعمل لي العملية دكتور ابراهيم العبديلي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي المتابعين. فيديو جديد وخبر جديد. بس قبل ما نبتدي في الفيديو نصلي على رسول الله صلاة نفك بها الكرب وتتحل بها العقد بإذن الله. وأول صور شارك بها عسومي على خاصية الانستجرام بعد قضاء العملية. أتمنى أن يتم شفاء عسومي على خير. ما تنسوش الاشتراك في القناة